لله علي الذات عظيم الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جليه البرهان فخيم الاسم عزيز العلم وسيل الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء يميم الإحسان سريع الحساب شديد العقاب عليم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنوس بشرعه الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات فاذكروه لعلكم تتقون الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال الله تعالى يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة رضي الله تعالى عنها وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنهم أجمعين وسيدان شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين। तमाम साथी सफ़े सीधी कर लें और अपने मोबाइल फ़ोन